عليك الله رايك شنو عليك الله في الجكس الظابط ده عليك؟ من الموت يا اخي، قاعدين هناك في الخلا، عشا مشت عشا جاد عشا، طلعوا عيننا بعشا دي يا اخي. ما حصل يوم مسحت لك عليك الله مكياج واحدة من البنات ديل؟ لا لا يا زول، هوي بنخش ساي يا زول. لكن الخوف تمسح مكياج صاحبتك تلاقي السيد ابن عمتك. قطن قطن قطن، الزبون كبس يا ساي. شنو يا معلمه؟ يا اصلي يا اوه معلمه يا. مرحب مرحب يا سيد، مرحب مرحب. شوفنا بالتيمو يا زولي. ادي يا اصلي يا مان، شوفنا في يا والله اقول لك حاجة، المستورد يا مان، لكن ما بتقدر عليه يا مان. ب 50 يا اصلي، ده الخام يا مان. جيب البقرة 50 بس. خش. والله اقول لك حاجة، ال 50 دي فيها بسيطة يا مان، لكن ده مستورد يا صاحبي، لكن ما تعال طوال يا حبيبي يا زولي، الامور شنو؟ تمام بس ما يكون اديت الاصلية. عوافي يا مان، مزوره يا بس منتهية يا صاحبي، منتهية. يا مان ليه اديت 50 ليه؟ يا مان استرزق من الرهين عشان شنو؟ امورك تبقى رزينه. إيه. جيتك لسجارة بنجو يا صاحبي. اسمعني المرة دي يا مان، عز الزول. حبيبي يا حي انا دي سيجارة مكسورة مدورة. وين يا زلمة؟ عز عز نفسك. يا زول. حق 50 يا زلمة. جيب ورقة. اوه يا زول، جيب ورقة جيب ورقة. حق الرجاء يا زول. مان. هلا يا زول. قوم قوم خلاص يا قوم، رجع شنو يا دي كده السما فوق، رجع وين يا؟ شايلها. ارحم ودميك يا غدار، انا دار ارسل المليار عشان نمشي نتعشى في غندهار. وين يا بسيك بالنهار. لكن اقول لك حاجة، ولد ميكي ده رجل عيشنا يا برده. اولاد ميكي انت السبب بكم الشباب اتخرب. يا حبيبي يا جق يا شنو يا راسه؟ منتهي. انجزت؟ انجزت من مدور يا بس ما ادوكم قروش اصلية. وين يا مزور يا صاحبي؟ منتهي يا صاحبي.